وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. في هذا اللقاء المبارك نذكر عن شيء من الاعتكاف. الاعتكاف هو لزوم الشخص المسجد بنية العبادة. وبلوان كينا اعتكافنا جتشون ربي نغرتي قرآن كيست اللي دبته، رسول الله أمو حديث كيستس دبته. نية عبادات النمني تكو مسجد للزمي تاؤتويو مال جرما اعتكاف جرما. ربين كينا كجده ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. أكزي دبتتن إهاتنا حال إسين اعتكافة أو تاتنين مساجد كيست تجد. أكسم رسول ربي صلى الله عليه وسلم اعتكاف كنا تاني جرا، واعتكف بعده أصحابه وأزواجه. رسول ربي صلى الله عليه وسلم وفي اللي اعتكاف تاني صحابان لن إسانين بود اللي اعتكاف تاني. أكسما دبرتوني رسول الله صلى الله عليه وسلم إسانين بودا اعتكاف تاني جرو. اعتكافني سنة برباچفت جتشا، سنة مؤكدة. نمنا قرتي عبادات أفجتشا دنيا الرا شواغل دنيا الرا انقطاعته فجتشا مسجد ربي كيس تاعي اعتكاف تاؤن ذكري قرؤون قرآن قرؤون صلاة برباچي سارا جتشا. رسول صلى الله عليه وسلم 10 الأواخرين كيس اعتكاف تاء نجرا. دران عشري درا كيست اللي اعتكاف تاءني، 10 لمتا كيست اللي اعتكاف تاء نجرا. ليلة القدرين 10 الأواخرين تهو كيس إيجابيس فمنين بودا 10 الأواخرين كيس اعتكاف تاء جتشا. سنة كيست ربي نغرتي روح إساني فود كيست غرو بوليدي قدما اعتكافا تاءن. كناف اعتكافني سنة دا ون نغرتي إسا كيست برباچسو. نمني توكو إيغانية عبادات نمر راجئته أهل فوي راجئته مسجد تغلي عبادة قده واي دنيا همنما وان هنتاني وان أدى دلقون برباچسا ميت. أكسما ور وفيت التلي مكمون أهل وفيت التلي مكمون برباچسا ميت يجتا. مالف جنان نمني أغرتي نية عبادات من ربي كيس جرو وان براتي شاقلمو هنقبو. كنافو حاجة ضروري حاجة الرحفون هنجر يوتاتي بهي اتديبو هنقبا. فكينا فأكا نياتا أكا رغاتي أكا أموتو خلاء يوكان أموتو حمام سينو ودو أفجتشا وانتو تكنا غسلي يوكبات غسلي أفجتشا مسيدا بهون هنتها سنين ألت حاجة دنياتيف مسيدا بهون برباچي سامتي جتشا. وانتكوني مالي إيغا ربي فجتشا أهل وفيت الرا دنيا وفيت الرا أحباب وفيت الرا أجتش إتي غربا أغرتي آخرا وفيادة چيسورا. آخرا نمو واندلغتين أدى أبري سينا كنافو أسمرتي وانسن وفيادة چيسورا فجتشا ربي نكا وان كان وفيادة النوف وان كان كرانو قرأ رسول ربي الله صلى الله عليه وسلم وفي اللي اتكافة عني نوفي اللي كرانو فقرأني واني كيست تهولي أموتو مساجدا كيست اعتكافني. ربي نغرتي فديلة ليلة القدر 10 الأواخري تاسندورة دب النسان كيستي تقفى مالي اعتكافني اللي اسي كيستي أرقما مسجد كيستي اللي أرقما. كنافو واني اعتكافني كايون اعتكافها إرقود مالي قبرتشان ورئيسا دنيا إسا أحباب إسا وهن درايوج إتي إبادات أف تفرغته عبادات أف حلنياه. كناف ربين كراغوري
كنا فقرتني ورّي ربي نسني لافسه مسجد كيست اعتكاف تاو ربي نسني لافسه نية كنان كنا ما قرت نما حال نماتتي وكان أمو هم نماتتي انشاغلمنه كوان نما هندوبنه عبادة ربي ذكري قرآن صدقة وانا قرت رحيم صفو كلام غاري وان سلا ربي نمر رجالته هند دلقوران ربي تي لهاجو روان تهف هندانو ور ملكاه ربي نمر ايوها تاسسو إن شاء الله لقاءك يا أسمرتي تمرا هقا لقاء براتي ولد بنوتي وبالله التوفيق وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام في الكون ينحسر الظلام.